بسم الله الرحمن الرحيم كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب ذني وهان العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعل له ربي رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال بأننا يكون لي غلام وكانت امرأتي عاكرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك وعلي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال اجعل لي آية قال آيتك ألا لا تكلم الناس ثلاث ليال سويا فخرج على قوم من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم سبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذ من دونه حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولم نجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قسيا فجاء المخاض إلى جذع النخلة فقالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من نادي لا تذني قد جعل ربك تحتك سريا وعوذي إليك بخذ النخلة تساقط عليك رطبا جنيا وكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلم أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها هذا احملوه قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في الماضي سبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما تكون أوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الأكل الذي فيه يمتن وكما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذ قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوا هذا صراط مستقيم واختلف الآذاب من بين ويل للكافرين وويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم أسمع وأبصر ويوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين وأنذرهم يوم الأسرة إذ قضي الأمر في غفلة وهم لا يؤمنون إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لما تعبدون ما لا يسمع إلا ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لك أما لم يأت فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك وأهجرني مليا قال سلام عليك فأستغفر لك ربي إنه كان بي خفيا وأستغفر لكم ما دون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا فلما تزلهم يعبدون من دون الله وأبنى له إسحاق ويعقوب كلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا لهم من رحمتنا أخاه هارون نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمرهم له بالصلاة والزكاة وكان عنده ربي مرضيا واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه
مكانا عليا أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا فخلف من بعدهم خلف وأضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا لا يسمعون فيها لغوا إلا سلام ولهم رزق فيها بكرة وعشيا تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا وما نتنزل إلا بأمر ربك ما له ما بين أيدينا وما خلقنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا رب السماوات والأرض ما بينهما فاعبدوه واصطبر لعبادي هل تعلم له سميا ويقول الإنسان وإذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقنا من قبل ولم يك شيئا فوربك لنحشرنهم الشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن تيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها سليا وإن منكم أو إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم نجي الذين اتقوا من الظالمين فيها جثيا وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا الذين آمنوا أي الفريقين خير مقام وأحسن نديا وكم أهلكنا قبل من قرن هم آذنوا أثاثا وأرئيا قل من كان في الضلال فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما السعادة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا ويزيد الله الذين هدوا هدى والباقي الصالح خير عند ربك ثوابا وخير ممدا أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذنا الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون ببعضهم ويكون علم ضد علم أنا أرسلنا الشيطان على الكافرين تؤزهم أذى فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عذاب يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن أهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخذ الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن يبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكل آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا من الصالحات يجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانه لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قول من القرن وهل نحس منهم من عادة أو تسمع لهم ذكرا